إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد اليوم راح يكون على فتح صندوق الجوال هواوي Y9 2018. طبعا سنة تصنيع الجوال في أوائل الشهر أبريل، يعتبر جيد في الفئة المتوسطة وبثمن رخيص